السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم راح نتكلم على منظمات الطاقة، الانفيرتر يسموها. فاحنا سابقا تكلمنا على المراوح وقلت لكم مراوح الطاقة والخلايا الشمسية، وافضل شيء طلع عندنا هو المروحة مال التوليد. فكل اللي اخذوا مراوح التوليد سألوني على الانفيرترات. اليوم راح اشرح لكم على الانفيرترات وشلون تشتغل وشنو نظامها. اول شيء راح نبدي على هذا. شوفون هسه هذا ايضا انفيرتر. الانفيرتر هو محول طاقة من 12 فولت إلى 220، يسمونه انفيرتر. هسه هذا عندنا انفيرتر صغير محول طاقة من 12 إلى 220. شلون يشتغل هذا؟ ملاحظة مهمة جدا. شوي راح يصير الموضوع مطول، بس أول مرة راح أسولف لكم. الانفيرترات أو محولات الطاقة، أنت عندك بطارية، كله يعتمد على البطاريات. عندك بطارية 12 فولت وتريد تطلع من عندها 220 فولت بالسيارة، عندك بالبيت، عندك عاكسة، أي شيء عندك تحتاج إلى محول. المحول اللي تحتاجه هو مثل هذا اللي بيدي. هذا بمنفذ من هنا 12 فولت قراصات على البطارية، أو يجي بهاي الطريقة على الجداحة مال السيارة. يعني يا أما يجي قراصات مثل هاي القراصات، يا أما يجي مثل هذا مال الجداحة. شلون ينحسب وشلون يستخدم؟ اشرح لكم مثال بسيط جدا. انت عندك بطارية بالسيارة حجمها خلينا نقول 60 امبير، تمام؟ 60 امبير انت تريد تشغل كهرباء تطلع من السيارة. فبما انه انت عندك 60 امبير، السيارة تقريبا كهربائياتها تحتاج خلينا نقول 30 امبير، فيبقى عندك زيادة 30 امبير. ما ممكن انت شو تسوي؟ ما ممكن تجيب محول يعمل على 60 امبير، ما ممكن. ليش؟ لان السيارة لازم تحتاج هي البطارية تشغل السيارة فدي 30 امبير، فخلينا نقول يزيد عندك 30 امبير بالسيارة. بس الافضل بالنسبة للسيارات الصغيرة، الافضل شو تسوي؟ تاخذ بس 20، لان الوايرات الكهربائيات مال السيارة اللي تروح للمنفذ مال الجداحة يعني 20 امبير اقصى حمل. اكثر من 20 امبير راح تستهلك الكهربائيات مال السياره. فحاليا احنا استخدمنا 20 امبير، عندنا 20 امبير. هاي ال 20 امبير اريد اطلع من عندها كهرباء. شلون اشتري؟ اشتري ابو ال 400، اشتري ابو ال 1500، ابو ال 1200؟ شو اشتري؟ راح ادوخ؟ لا، الموضوع جدا سهل. اعيد شويه شرح على مود يصير مفصل. البطارية مال السيارة اللي عندك 60 أو 50 أمبير، السيارة تاخذ لها فد 30، عندك تقريبا 20 أمبير. ال20 وين موبايلي؟ عندك 20 أمبير. راح أشوفكم العملية الحسابية. عندك البطارية باقي من عندها 20 أمبير. احنا بدنا نسولف على السيارة، لأن هسه حاليا هذا البيدي مثلا يشتغل على السيارة، تمام؟ فبدنا نسولف على السيارة. عندك 20 أمبير، فال20 أمبير اللي هي الباقي عندك بطارية تضربها في 12. 20 في 12 240 واط. انت هسه عندك 240 واط، فايش تشتري؟ ما تشتري ابو ال400، لا، ولا تشتري ابو الالف، تشتري واحد 200 واط 240. على مود شنو؟ تعرف انت عندك 240 واط. يعني مثلا خلينا نقول راح نشتري هذا محول طاقة 150 واط، او تشتري مثلا هذا صراحة مكتوب 200 واط بس الحقيقي ايضا 150 واط. خلينا نقول راح تشتري ابو ال 150 واط. اشتريت 150 واط، انت تريد تعرف هذا ال 150 واط شي يشغل لك. كل السهله. عندك مثلا اي شغله كهربائيه بيها واط، يعني كتبوا لك هاي الشغله الكهربائيه تحتاج مثلا 50 واط، تحتاج 20 واط. خلينا نقول عندك لمبه مصباح، المصباح يحتاج 20 واط. انت ايش قد عندك احنا قلنا 240 واط. فانت عندك 240 واط. عندك مثلا مصباح خلينا نقول يشتغل 20 واط، اثنين مصابيح 40 واط، يعني 240 نقص 40 شغلت اثنين مصابيح وبقى عندك 200 واط. واضحه؟ صحيح، كلش واضحه. الاجهزه الكهربائيه عوف الامبير ولا تدوخ بالامبير، احسب على الواط. كل جهاز كهربائي، موتور، مصباح، اي جهاز كهربائي، شاحنه مال الموبايل مكتوب عليها كم تستهلك واط. فانت عندك مثلا 150 واط، ال 150 واط تقسمها على حسب الاجهزه اللي عندك. هاي بالنسبه للسياره. يعني هسه هذا جهز 150 واط، انا عندي لابتوب، فاجي على اللابتوب اشوف اللابتوب ايش قد. خلينا نقول 40 واط. التلفزيون، شايفين التلفزيون الكبير؟ تقريبا التلفزيون ياخذ 100 واط. يعني هذه تخليها بالسياره ممكن تشغل لك تلفزيون. طبعا الانفرترات بيها مشكله كلش كبيره. شنو مشكلتها؟ المشكله اللي بيها
انه دائما مرات هنا مصانع، يعني اكو مصانع للاسف يكتبون هنا واطيه مو حقيقيه، والواط المو حقيقي يسبب لك مشكله كلش كبيره، يعني انت حساباتك حسبتها وتجي على الواط يجي الواط مو حقيقي، فهذه مشكله كلش كبيره. فلازم انت شو تسوي؟ لازم تختار الماركه، الماركه جدا مهمه. شوف حاليا انا هسه حاليا اللي مجهزه هنا هو واط حقيقي. يعني شنو واط حقيقي؟ يعني اذا مكتوب 1000 ينطيك 1000، مكتوب 5000 ينطيك 5000. هسه راح اشوفكم بعض التجار او بعض المصانع، صراحه أنا مو المصانع يعني التجار. هسه انا جيت على هذا المصنع اقول له انا اريد الواط الحقيقي 1000 بس تكتب لي 5000. شوف هسه شلون هذا هسه الواط الحقيقي 1000 بس هو مكتوب 5000. هذا المشكله مالت الناس تدور شيء رخيص، فمن تدور شيء رخيص التاجر شو يسوي؟ يجي التاجر يغش ويكذب على الناس. هذا حاليا النوعيات اللي هي الواط مالتها مو حقيقي، يعني يكتبوا لك مثلا 3000 والواط الحقيقي مالته 1500 1700، فهذا يسبب مشاكل ويسبب لك حرق بالكهربائيات، فلازم انت تتاكد تاخذ الماركه. المهم انا اليوم راح اشرح لكم وراح انطيكم اسعار الماركه اللي اني اضمنها امام الله سبحانه وتعالى قبل امامكم، انه الواط اللي اقوله حقيقي. يعني شنو حقيقي؟ هذا 150 واط، يعني 150 واط حقيقي، انت تعرف شو تشغل عليه. هسه احنا شرحنا لكم على اللي يشتغل بالسياره. طبعا هذا عندنا صغير على الجداحه مال سياره، وينطيك يو اس بي وينطيك كهرباء 220، بس المنفذ مالته راح نسوي لكم اياه مثل هذا منفذ صيني. هذا المنفذ مال البلك الصيني الراس، هذا المنفذ مال العراق او بعض الدول على حسب الدوله مالتك ننطيك. هسه راح نعطيكم الاسعار مالته. اول شيء هذا 100 واط، ال 100 واط هذا الصغير يشغل لك 100 واط. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا سعره $9، هذا سعره $9. هذا 100 واط. ال 100 واط انت تريد تعرف شو نشغل لك، شرحت لكم انا سابقا. ال 100 واط من تخليه بالجداحه تقسم، مثلا انا عندي شاحنه مال موبايل خلينا نقول فد 10 واط، يعني 10 موبايلات بنفس الوقت تشحن. هذا ال 100 واط. بالنسبه للسيارات لا تاخذون اكثر من 200 240 واط بالنسبه للسيارات، لان السياره الكهربائيات مالتها انت ممكن تشد عليها واحد كبير مثل هذا وتحرق السياره وكهربائياتها كلش. السياره البطاريه مالتها اكو 60 واط واكو العفو اكو 50 امبير واكو 60 امبير. فانت شلون تطلع الواطيه؟ تضربها في 12، يعني عندك بطاريه 50 امبير تضربها في 12 تطلع لك الواطيه. بس بالنسبه للسيارات لازم تقسم البطاريه، تطلع للسياره فد 30 امبير والباقي تاخذه لك تستخدمه اي شيء، شو تشغل عليه شغل. هسه حاليا احنا انطيناكم هذا الصغير جميل جدا مباشر، تخليه بالجداحه وينطيك كهرباء 100 واط. ال 100 واط هذا سعره طبعا $9. نسيت اقول لكم العرض اليوم انا عندي ممكن تاخذ كرتون واحد، كرتون من هذا ماكو مشكله، هذا سعره $9. ملاحظه مهمه جدا، البضاعه اللي جاي نشرها جوده ممتازه، لان هذا اذا مو زين يحرق لك السياره يسبب لك كارثه. فلو تشتري ماركه اصليه لو ما تشتري، انا هذا ماركه اصليه انا مسؤول عليها، عرفت شلون؟ ماركه اصليه، هذا الجاي انشر لكم اياه ماركه اصليه، كل شيء اكو هنا بس انا جاي اعطيكم الشيء المضبوط. هذا هسه حاليا ال 100 واط، ال 100 واط هذا سعره $9. هذا خلصنا من عنده. الكرتون ايش قد بيه؟ الكرتون بيه 50 قطعه، ممكن تاخذ 50 قطعه يعني كرتون واحد، تمام؟ هذا خلصنا من عنده ال 100 واط. نجي اللي بعده. طبعا ملاحظه مهمه، تريد منفذ جداحه او تريد قراصات بالنسبه لهذا النوع، اذا تريد قراصات على البطاريه او تريد جداح، بس هو هذا موديله اصلا يشتغل بالجداحه. هذا هسه حاليا عندنا مكتوب عليه 200 واط، هذا مكتوب عليه 200 واط بس الواط الحقيقي مالته مو 200، 150، تمام؟ 150 واط الواط الحقيقي مالته. هذا عباره عن مثل السيار مال الكهرباء، يعني توصاله وينطيك هنا بيه مروحه وينطيك المنافذ وبيه فيوز، اذا يصير عليه حمل زايد يحترق الفيوز مالته. هذا صراحه جدا جميل. الدائري هذا وهذا نفس السعر 150 واط، سعر القطعه $15. هذا وهذا نفس السعر بس الشكل مختلف. شنو الشكل مختلف؟ هذا يصير بيه الراس مالته من هنا بهالطريقه، طبعا بيه مروحه على مود لا يحمى. هذا 150 واط وهذا هم 150 واط، نفس السعر اثنيناتهم، بس هذا مكتوب عليه 200 الحقيقي 150. هذين اثنيناتهم نفس السعر، الواحد ب $15. خاف واحد يقول لي غالي،
اني حرام انشر لك بضاعه ب$7 $9 وتحرق لك السياره وتسوي لك مشكله. انا امام الله سبحانه وتعالى جاي اقول لكم تريدون الرخيص اشتروا من غيري. انا هذا لو ملابس لو احذيه اي اجيب جوده عاديه وجوده وسط. اقول لكم هذا تيشيرت وسط $1 مثلا، هذا $2. بس هاي الشغلات لا، هاي الشغلات خطره، يعني ما بيها فائده. حرامات تشتري شيء رخيص وتشغله وبعدين يحرق لك السياره، او ما ينفعك اصلا بتوليد الكهرباء، لان جاي نشتغل احنا على كهرباء. اقل خطر اقل شيء تحترق السياره، عندك تموع الكهربائيات تصرف لك $500 $1000 بس بالنسبه للعطل. فهذا درجه اولى. القطعه ب $15. تمام، خلصنا من عنده وشرحت لكم اني كل التفاصيل. هسه خلصنا من السياره ومن كل ما يخص السياره. هسه نجي على اذا عندك انت مروحه توليد الطاقه او عندك خليه الطاقه الشمسيه. طبعا الخليه الطاقه الشمسيه هذا مالتها يسمونه MPPT. MPPT هذا يستخدم انفرتر للخلايا الطاقه الشمسيه. هذا عندنا به هواي احجام، اللي بيدي حاليا هو 50 امبير. هذا يروح للخليه وهذا للباتري، وهذا اللود مالته يصير هنا المصباح يعني الخارج من عنده. هذا صراحه انا ما عندي خبره قويه به، بس محبوب اللي هو عندي بالمكتب واحد موظف اسمه محبوب كلش خبير بهذه، فهذا ما راح اشرح عليه بس راح نعطيكم سعره. وعندنا كل الاحجام. هذا بالنسبه شو يسمونه منظم طاقه MPPT. هذا 50 امبير، سعر القطعه $25. هذا منظم طاقه شمسيه. هذا باحجام هواي وبتفاصيل، بس انا ما عندي خبره به، هذا اختصاص محبوب. فاللي عنده اي سؤال يجي على الواتساب يجاوبكم محبوب بالنسبه لتفاصيله. هذا منظم طاقه شمسيه باحجام كبيره طبعا بعد، بس انا ما عندي خبره به ما راح اتطرق له. انا لاني عندي خبره بهن وهن الاساسيات والمهمات. هسه احنا راح نجي على محول الطاقه اللي هو 12 الى 220. يعمل على شنو؟ من بدا فوق ال 200 واط بعد انسى تستخدمه بالسياره، خطر. السياره 150 واط 200 واط كلش حلو، نصحتكم باول موديلين. هسه حاليا عندنا هذا شنو تستخدمه؟ مروحه التوليد. عندك هذا شنو تستخدمه؟ يعني اذا عندك بطاريه خاصه بس للتوليد ما تنصب عليها غير شيء، يعني عندك بطاريه 12 فولت تجي مباشره. ايش قد عندك؟ هذا الحساب مالته كل سهل. شوف انا عندي مثلا خلينا نقول بطاريه 60 امبير، قبل 60 في 12 طلعت لي 720 واط. 720 واط معناتها هذا 400 ما يكفيني. ليش اشتري صغير؟ اشتري اكبر من عنده. ايش قد راح اشتري؟ اشتري مثلا ابو الالف. اشتري ابو الالف بس التوليد مالتي لازم احسب حسابي ايش قد 720 واط. يعني شنو 720 واط؟ يعني مثلا عندي تلفزيون 100 واط، عندي اناره 50 واط، عندي مصابيح كذا، عندي مثلا جهاز، عندي مروحه، اجمعهن كلهن. كل جهاز كهربائي مصنوع على وجه الكره الارضيه، كل جهاز كهربائي يكتبون واطيه بظهر الجهاز. تلقى مثلا التلفزيون خلينا نقول تلفزيون كبير يحتاج له 150 واط، تلفزيون كلش كبير 200 واط، تلفزيون صغير 50 واط. فانت تجي تطلع حاسبه البطاريه مالتك والانفرتر المحول انطاك 720، فانت تجي تحسب تلفزيون خلينا نقول 100 وعندك اناره 50 صارت 200 150، وعندك مروحه خلينا نقول 100 صارت 250 لحد ما توصل للواطيه اللي عندك. عرفت شلون؟ الموضوع جدا سهل مو صعب. انت هسه عندك مروحه، احنا ناشرين مراوح. طبعا هسه هذه الاسعار اللي حنعطيكم اياها ممكن تاخذ كارتون، بس اللي يشتري من عندي المروحه مال التوليد ممكن انطيه قطعه واحده من اي موديل يريد ماكو مشكله. المروحه مال التوليد اللي احنا نشرناها مثلا 600 امبير، عندنا 600 عندنا 1000. خلينا نسولف على اصغر مروحه نشرناها، مروحه توليد الطاقه ب 600 امبير او 500 تقريبا، سعرها $200 اعتقد 200 وشويه. المروحه تربطها على بطاريه وبعدين البطاريه تربط عليها هذا. هنا اكو عندنا سؤال مهم جدا. راح يجي واحد يقول البطاريه اللي عندي 100 امبير شلون اطلع الواطيه؟ سهله، بس تضرب البطاريه في 12، يعني 100 امبير عندك انت قلت 100 امبير بطاريه ام 100 في 12 ايش قد انطتك؟ 1200 واط. ايش قد هذا؟ 1000 واط ما يفيدك، تاخذ الاكبر من عنده. هذا 1200 واط. عرفت شلون؟ ال 1200 واط اذا واحد يريد يعرف ال 1200 واط ايش قد يولد لي كم امبير، هم كل سهله. 1200 تقسيم الكهرباء مالتنا 220 ايش ينطيك؟ 5 امبيرات ونص. الموضوع جدا سهل. شلون تحول الواطيه؟ تجي على البطاريه، حجم البطاريه كم امبير؟ 60 امبير او 100 امبير
او مثلا انت عندك 2 بطاريات على 100 امبير 200 امبير، فتجي على 200 امبير في 12 ايش قد صار عندك؟ 2400. هذا ايش قد؟ 1200. يعني ما يفيدك تاخذ الاكبر من عندك. كل الاحجام عندي 2400 امبير، العفو 2400 واط. ايش قد تنطيك كم امبير؟ كل السهله تقسيم 220. ايش قد تعطيك؟ 10 امبيرات. يعني ممكن تولد 10 امبيرات؟ نعم ممكن تولد 10 امبيرات. هذا الجهاز اذا كانت الجوده مالته جيده يتحمل حراره، استمراريه بالعمل ماكو مشكله. اذا كانت الجوده مالته رديئه ما يتحمل، يحترق لو يعطل الفيوز مالته. واذا عطلت هذه الفيوزات مو تجي تخلي سيم او واير او شيء، خطر كلش. هذا يحترق معناته تجيب واحد. ايش قد القوه مالته؟ مثلا هذا القوه مالته الفيوز 5 امبير تجيب 5، 10 تجيب 10. عرفت شلون؟ بالنسبه للانفيرات، الانفيرتر هو المحول الطاقه، راح نعطيكم هسه اسعار واحد واحد. راح نعطيكم الاسعار مال كارتون، لكن اذا انت تشتري من عندي مراوح ممكن انطيك واحد واحد. احنا راح نبث بعدين على المراوح، وراح اشرح لكم بالمراوح شنو البطاريات. البطاريه احنا ما نشرنا اي بطاريات، لان البطاريات موجوده بكل دول واسعارها رخيصه، بس احنا بدنا نحكي على الانفرترات. الانفرترات هسه راح نعطيكم الاسعار. طبعا الانفرترات اللي عندنا يبدي من 150 امبير الى 1500. ال 150 امبير تستخدمه للسياره، اللي اكبر من عنده لحد ما توصل لل 1500. هذا هسه 1200، اكو اكبر من عنده 1500. الاسعار مالته راح نعطيكم اياها. اول شيء عندنا ال 400 واط. وين ال 400 واط الصغير هذا؟ ال 400 واط سعره 12 دولار. جاي اتكلم على جوده عاليه، مو تنسون. اكو ب10 دولارات، اكو ب7، كل شيء اكو. هذا حتى وزنه يصير ثقيل، لان اكو بس الاطار مالته والداخل مالته ما تعرفه شنو ما شنو. دا اتكلم على واط حقيقي، 400 واط حقيقي سعره 12 دولار. تمام. 1000 واط حقيقي سعره 37 دولار. 1000 واط حقيقي سعره 37 دولار. عندك بعد شنو بالله؟ عندنا 1200 واط. 1200 واط سعره 1200 واط حقيقي سعره 55 دولار. عندنا بعد 1500 واط حقيقي سعره 60 دولار. اللي هنا أنا انطيتكم كل الأسعار وكل التفاصيل. طبعا التعبئة اكو تعبئة 10، اكو تعبئة 8، هاي كلها على الواتساب. هسه حاليا شوية عندي فد كم ملاحظة. المروحة مال التوليد راح تسألون، أنا عندي مروحة مال التوليد وارد اربط عليها أكثر من بطارية. ممكن. المروحة مال التوليد مو نفس الخلية مال الطاقة الشمسية. المروحة ليل ونهار تشتغل، كل ما تفتر كل ما تعوض، كل ما نقص بالبطارية كل ما هي تعوض. فالمروحة مال التوليد تعتبر فشي جدا ممتاز لتوليد الطاقة. يعني تحتاج مروحة وتحتاج انفرتر وتحتاج بطارية، راح يصير عندك كهرباء مجانية لمدة سنة. وهذا شيء جدا مميز. ليش لمدة سنة؟ لأن البطارية تقريبا بعد السنة تبدي تضعف. فأنت مرة واحدة تشتري مروحة وتشتري انفرتر وتشتري بطارية، راح تنطيك كهرباء مجانية لمدة سنة. تريد 5 امبير، تريد 3 امبير، تريد 10 امبير، فالشيء جدا مهم. وبالنسبة للمراوح انتظرونا، لأن اكو فيديو مخصص على المراوح. وإلى هنا ننتهي. أي شيء تحتاجون على الواتساب. والسلام عليكم ورحمة الله.